إيه، نحس في روحي وحدي. لقيت روحي مرتاح. قداش تعطيني انا عمري؟ 70 70. مازالوا 3 سنين. اه، 3 سنين على 70. ها وشوف، انا جيت في تاكسي جماعي، تو هبطت في شارع قرطاج، مشيت لل passage، من ال passage رجعت لوزارة الشؤون الاجتماعية في شارع باب بنات، على ساقي، إيه، على ساقي هذا كله عملت. يعني الصحة موجودة لكن ديما تخمم في غدوة نتصور. نجري على غدوه، نجري على غدوه، أنا نجري على ال retraite نتاعي من في حاجة تحت راسك. نجري على ال retraite نتاعي من ايطاليا، فهمتني؟ هاي. باهي، انت يبدو لي ماشي كما نقولوا بمبدا الوحش ولا لذا، انت ما تحبش تبقى وحدك لكن الظروف هي اللي خلاتك هكا، القدر كما قلت انت. مش قدر، ما تعجبنيش حكايات كنت انت لاهي بهذاك ولا تحكي على هذيك ولا تحكي على هذيك. ما فماش احترام من الاخر، ما فماش احترام، donc انا هاني جبت. هيك ما ممكن ما لا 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 لا، الاحترام موجود، انا قلت. قلت ما فماش تبادل احترام. تحترم تحترم هي، انا جبد روحي ما احترم روحي، فهمتني؟ على خاطر كي ما تحترميش روحك ما يحترمك حد. تكلمهمش، ما تقولش خل نمشي مثلا، اكيد راهو فيهم شكون. لا، اللي يمرض نمشي له نسال عليه، اللي يستحقني يعمل لي تليفون، يبدا حاجته بحاجة باش نعاونوا بها نمشي وكا، وبعد تالي بعد ما تقضي قضيتك تتقص، فهمتني؟ ينسوك. حاجتي بيك في كما نقولوا مرض ولا الو كذا، ما حاجتيش بيك من يلقوني، لا، السلام فهمتني؟ عليكم، دقيقة، تحية الجزائر في الكعبة. اي، كمل كمل. هو انت معاها، فهمتني؟ يعني يلقاوك في وقت الشدة وانت تلقاهم. اه. مش متبادل. حتى الحد، الحمد لله، الحمد لله. إيه، لكن الى حد ما يعني التظاهر بالقوة هذه وما نستحق لحتى حد، وكما نقولوا العائلة هي ديما كما هي السند، هي الكتف. العائلة مشاو الوالدين سيد، فردت العائله. علاش يقول لك كي يموت الباب، الباب كي يجيب الراجل كي يجيب وليد يفرح، فهمتني؟ والولد كي يموت بوه يفرح باش يولي يتصرف في الورث نتاعو، باش يولي libre، باش يولي باش هذا صاير في تونس، هذه صايرة في تونس صايره. هذيك دار بابا، هذيك دار سنة بابا، هذيك بابا خلاها لي، هذيك بتاعي انا. خليها للناس الكل، يعني هو كي باش يخلي حاجة باش يخليها لاولاده الكل. وكي ما خلاش علاش تطلب انت؟ ها؟ كي ما خليش يعني ما عادش يربطكم حتى شيء هكا. بالطبيعة لا، يولوا يتبلوا عليك ويولوا يطمعوا فيك وكل شيء. تقول انا نجبد روحي الوحش ولا لا ذي. الوحش ولا لا. انا مرتاح هكا، انا مرتاح هكا. هو ربما يتفرجوا في الفيديو هذا، ما تحبش توصل لهم رسالة يعني نبداو صفحة جديدة هكا والواحد ما ليه كان عائلته كما يقولوها، شنو رايك انت؟ ماشي العائلة، ما سماش العائلة. الأخت اللي تمشي تشكي بخوها مع راجلها مش تجيش أخت، ما تجيش. اي هذا شيء عاش ويعرفوا كل الفاميليا الكل يعرفوا. علاش سامحني كنت نجم؟ ها؟ علاش؟ شكت بيا على خاطر انا خارج نخدم، هاي السطور في يدي، فهمتني؟ وراجلها قلت له ماني نبات عليك، قلت لك يا خويا برا امشي انت هاك مازلت لنا، قال لي تو تهدد عليا وانا في يدي السطور، مشى شكا بيا. اي، وانت تهددت عليه بالسطور؟ ما تهددتش عليه بالسطور. علاش هي السطور؟ يتهدد وبشهادتها هي باش يضرب، فهمتني؟ مشيت انا نخدم على روحي، تلفن لي راس المركز، نائب راس المركز على الصباح 7 بتاع الصباح، قال لي انا راني فلان الفلاني يجي شادي، خاطر يعرفني كي باش يقول لي راهو هكا وهكا ما نمشيلوش. هو انسان طيب ويعرف ستوريا بالكدا بالكدا من هازز كذا، فهمتني؟ رجعت غاديك قال له جابت علي سطور وقال له باش نعدي الشكاية وهي شاهده معاه. وانا معروف ديما ندور، عندي porte-lame، عندي كاتسولينا صغير. porte-lame، عندي ساطور هكا اللي يدور، هو يدور بساطور. فسر لي انت شنو خدمتك؟ تخدم جزار؟ انا نعمل artiste historique ورسام فني اثري. ايه، رسام فني. شنو اللي يعمل في يده porte-lame ولا ساطور بس؟ Porte-lame يخدم بيه، يسطر بيه ال test. الساطور باش نقصوا بيه الشجره، باش نقصوا بيه الشجره، باش جايتنا في وسط الحوت. انا خديت الرواية هذه من عندك انت، قلت لي انا نقص بيه الشجره، لكن هو بالنسبة لي انت تهددت عليه بالساطور. هما كي هي قلت لك بعد ما خرجنا قعدت نحكي انا ونائب رئيس المركز، وين مشيت كيما غاديك ورجعت قلت له انا تحت موس، تحت موس. هاي تقبلها هذه؟ تقبلها؟ Donc الحكاية هذه هي اللي زادت عقدت العلاقة بيناتكم. انا اللي سكنتهم، انا اللي مسكنتهم. انا قدام رئيس المركز قلت له هذا راهو انسان متحيل، انسان متحيل. قلت له راهو تكسر على خاطره ما تمد، فهمتني؟ راهو انسان متحيل، راهو سارق، راهو كذاب. قال لي انا خدم 10 سنين في المرور. قلت له 10 سنين وعمرك 70 سنة ما تخش حتى في الشيخوخه. قال لي باش يلموا يعطوهم لي. قلت له مش باش يعطوك حتى فرنك، انت متحيل وكذاب. يعني العلاقة متوترة. ان شاء الله ماذا بينا العائلات تكون ما خير، احنا العائلات التونسية والمجتمع. قلت لك ما سماش انت، انا قلت لك احترم تحترم، تودني نودك. انا قدام رئيس المركز قلت له الذهب هذاك والسيني اللي لبسته لها انا هذيك على خاطر هي الصغيرة مدلله، فهمتني؟ قلت له الذهب والسيني اللي لبسته هي ليلى بن علي ما لبستوش، فهمتني؟ ان شاء الله ربي يصلح ان شاء الله في العائلات الكل. ربي Dio buono و grazie Dio و Dio ti benedica. علاش المسيح؟ علاش نحن يقول لك يرحم والديك، ربي يهديك، ربي به ما يقدر عليه حتى حد. ربي راهو ربي ما يقدر عليه حتى حد. انت كي تقرا كل سورة تقول الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. كيفاش انت جاي تقول لي ربي يهديك؟ ربي شنو ما نقول لك ربي يهدينا، ربي باهي يهدينا الناس في بعض. علاش المسيح يقول لك ربي معاك وربي كبير وربي باهي؟ حتى المسلم يقول لك ربي معاك وربي كبير وربي باهي. لا لا يقول لك انا صح فيه ربي، انا عمل، انا دقوا ربي، انا ربي باش يهلكوا نضحك. فهمت؟